عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 934، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور رفض المترفين المفسدين الوعظ بالعدل. احنا تعرضنا للأخ بوشكم، واللي هو كان متسامحا مع الجدع اللي هو بيعزو وخد فلوس منه. عندنا بقى مثال تاني حدث سنة 367، وفي ذلك الوقت كان الخليفة كان المعتضد بالله عضد الدولة، عضد الدولة البويهي كان هو الحاكم. وعلى فكرة عضد الدولة ده كان إنسان محترم، كان يعني ممكن بين قوسين، وأنا كنت لا أوافق على هذا، كان مستبدا عادلا، ممكن نتعرض ليه فيما بعد يعني. لكن عضد الدولة جه في وقت كان وقت صعب جدا، كان فيه طبعا يعني ربنا سلط العذاب على الناس من فوقهم ومن تحت أرجلهم. يقول لك في 367 في شهر رمضان وردت المدود العظيمة بسامرة. المدود يعني اللي هي الأمواج، المد يعني الأمواج. فقلعت سكرة السهيلة وتنهت زيادة الدجلة حتى انتهت إلى 21 ذراعا، وانفجر بالزاهر مش عارف إيه بثق، يعني بقى طلعت حفر مية غرق الدور والشوارع، وانفجر بثق في مش عارف إيه إلى آخره يعني. والناس خافوا من غرق البلد، وبعدين نقص الماء، وبعدين حدثت في منطقة سراف زلزلة هدمت المنازل وتتعلم فيها من الأموال، وهلك من بها أكثر من 200 إنسان. والمشكلة كانت بقى في بغداد. لما دخل عضو الدولة بغداد لقى بقى في هناك يعني فتنة كبرى وحروب بين الشيعة والسنة. الشيعة كانوا في القرق والسنة ضدهم وضربوا بعض، وكان عضو الدولة طبعا بويهي والبويهيين كانوا شيعة. فالجماعة الشيعة اللي هم في القرق يعني حسوا بنوع من الأمن، وكان الجماعة السنيين خصوصا الحنابلة بيغيروا عليهم دايما. فلما جاءت الدولة البويهية وهي دولة يعني تميل للتشيع، فالجماعة الشيعة ابتدوا يشتد عودهم، وحصلت بقى معارك كثيرة جدا. وكان الذين يحرضون هؤلاء وهؤلاء القصاص بقى القصاص يقعد بقى في المسجد، إذا كان شيعي يتكلم بقى في آل البيت على حسب اعتقادهم، وإذا كان سني يتكلم في عمر، وهكذا، وده يحرض ده وده يحرض ده إلى آخره. فعدد الدولة جه ليه المصايب دي كلها، فقال لك آفة هؤلاء القصاص يغرون بعضهم ببعض ويحرضونهم على سفك دمائهم وأخذ أموالهم. طبعا القصاص الخطر يتكلم، الناس بتديله فلوس، الشيعة بيدوا القصاص بتاعهم، والسنة الحنابلة بيدوا القصاص بتاعهم. فأمر عضو الدولة في البلد فنودي: لا يقص أحد في جامع ولا طريق، ولا يتوسل متوسل بأحد من أصحاب رسول الله، ومن أحب التوسل قرأ القرآن، فمن خالف فقد أباح دمه. أي واحد يتوسل يبقى يقرأ القرآن، ما تتوسلش، لا تتوسل بالنبي ولا تتوسل بالصحابة. راجل كان محترم جدا. وبعدين جاله خبر بقى إن في واحد واعظ اسمه ابن سمعون، أبو الحسن ابن سمعون، قعد ما اهتمش بالكلام ده، جلس على كرسيه يوم الجمعة في جامع المنصور وتكلم على الناس. الراوي بقى اللي هو الحاجب بتاع عضد الدولة قال: فأمرني أن أنفذ إليه من يحصله عندي، من يحصله عندي يعني اعتقاله يعني. ففعلت. الراوي بيقول لك: فدخل عليه رجل له هيبة، اللي هو بيتكلم على أبي الحسين بن سمعون، رجل له هيبة وعلى وجهه نور، فلم أملك أن قمت إليه وجلسته إلى جانبي، فلم ينكر ذلك وجلس غير مكترث، وأشفقت والله أن نجري عليه مكروه على يدي. وطبعا عضو دولة هقول اقتله، هقتله. فقلت: يا أيها الشيخ، إن هذا الملك، أن هذا الملك جلد عظيم،
ده راجل يعني صعب قوي. وما كنت أوثر مخالفة أمره وتجاوز رسمه، والآن فأنا موصلك إليه، فكما تقع عليه عينك فقبل التراب وتلطف في الجواب إذا سألك، واستعن الله فعسى أن يخلصك منه. طبعا كان في الوقت ده السجود للحاكم، واحد يحط راسه على التراب قدام الحاكم، شيء طبيعي جدا، ما هو الحاكم كان مؤله. ف ابن سمعون قال ايه؟ قال للراجل ده: الخلق والأمر لله عز وجل، يعني ألا له الخلق والأمر، مش لحد تاني. فالراوي اللي هو الحاجب يقول: فمضيت به إلى حجرة في الدار، فلما قد جلس فيها الملك منفردا، اللي هو عضد الدولة. وخيفة أن نجري من أبي الحسن اللي هو ابن سمعون بادرة بكلام فيه غلظة فتسير به الركبان. فلما دنوت من الحجرة قلت له: إياك من أن تبرح من مكانك حتى أعود إليك، وإذا سلمت على الخليفة فلكن بخشوع وخضوع. يعني قبل ما يدخلوا على الخليفة قال له: خلي بالك، خليك هنا وما تتنقلش. سلمت على الخليفة يعني سلم عليه بخشوع، يعني سلمت على عضد الدولة يعني. ودخلت لأستأذن له فالتفت فإذا واقف إلى جانبي. يقول دخل على المعترض عضد الدولة بده يقول له، فليه ابن سمعون جاي جنبه على طول كده. قد وحول وجهه نحو دار باختيار واستفتح وقرأ. باختيار ده اللي هو كان الحاكم اللي قبل عضد الدولة. فعلى طول راح داخل في الوعظ ابن سمعون، وأول ما عمل راح جاي مطلع إلى دار واحد كان حاكم قبل كده، كان ظالم ومات وقتل، اللي كان اسمه باختيار. فاستفتح وقرأ: وكذلك أخذ ربك إذ أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. أول كده قال: كذلك أخذ ربك إذ أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد، يعني خلي بالك، شوف ربنا يعمل إيه في ده. وبعدين راح موجه بصره إلى عضد الدولة وقال: ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. انتوا يعني على طول دخل في الشيء. يقول الراوي اللي هو اللي بيشتغل عند عضد الدولة، وأقول لك عن ابن سمعون: وأخذ في وعظه فأتى بالعجب فدمعت عين الملك وما رأيت ذلك منه قط، وترك كمه على وجهه. وتراجع أبو الحسين اللي هو ابن سمعون الواعظ فخرج ومضى إلى حجرته. راح بعد كده أما شاف الراجل عيط فراح ماشي. فعضد الدولة قال للجدع ده بقى اللي هو الراوي اللي هو بيشتغل عنده، قال له: فقال الملك: امضي إلى بيت المال وخذ 3000 درهم وإلى خزانة الكسوة وخذ منها 10 أثواب وادفع الجميع إليه، فإن امتنع فقل له فرقها في فقراء أصحابك، فإن قبلها فجئني برأسه. يعني خد الفلوس دي وخد الثياب الحلوة دي كلها واديها له. إذا امتنع أقول له: طب ماشي، مش تاخدها أنت، اديها فرقها على الناس الغلابة اللي أنت تعرفه. وإذا خدها بقى هات لي راسه اقتله. يقول الراوي: فاشتد جزعي وخشيت أن يكون هلاكه على يدي، ففعلت وجئته بما أمر وقلت له: مولانا يقرئك السلام وقال لك استعن بهذه الدراهم في نفقتك وألبس هذه الثياب. فقال لي ابن سمعون قال: إن هذه الثياب التي علي مما قطعه لي أبي من 40 سنة ألبسها يوم خروجي إلى الناس وأطويها عند انصرافي عنهم، وفيها متعة وبقية ما بقيت، ونفقتي من أجرة دار خلفها أبي، فما أصنع بهذا؟ أنا لا عايز منك فلوس ولا عايز منك ثياب.
قلت هو يأمرك بأن تصرفه في فقراء أصحابه. طب أنت مش عايزها، ادي الحاجات دي لأصحابك. فقال ما في أصحابي فقير، مفيش حد من أصحابي فقير، وأصحابه الأصحاب بالك إلى هذا أفقر من أصحابي فليفرقه عليه. أنا لأصحابي ما هوش فقراء ومش عايز منكم حاجة، خد الحاجات دي خلوها يفرقها على أصحابه هو. يقول الراوي بقى اللي هو الحاجب: فعدت، يعني عاد إلى عدو الدولة، فأخبرته فقال الحمد لله الذي سلمه منا وسلمنا منه. هنا بقى واحد عزيز النفس، داعية واعظ يرجو وجه الله ولا يريد الدنيا، لا يسأل الناس أجرا. فده بقى بيذكرنا بصاحبنا أبو جعفر المنصور وموقفه من عمرو بن عبيد، وموقفه من الجدع الثاني اللي هو كان بينصحه وعايز فلوس. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العادات القرآنية وفي قناة عن القرآن وفي موقع عن القرآن. لا تنسوا المشاركة بسيف ولايك، وعليكم السلام.